أسعد الله أوقاتكم متابعينا، متابعين نهار الفلاح. حنا كما وعدناكم غاديين معكم ب les étapes. هادي نواره ديال الخوخ ال pêche plat. الحمد لله هاد العام نواره 100%، هي مازال في البداية ديالها كتطلق. ان شاء الله غادي دابا نديرو لكم فيديو اللي غنشرحوا فيه كيفاش ال programme، كيفاش بديناه حتى لهاد المرحلة هادي، وغنديروا عاوتاني فيديو واحد اخر ديال ال programme ديال المرحلة اللي جاية. واللي باغي يسول على شي حاجة كما العادة، اللي عنده شي تساؤل يمكن له يخلي لنا تعليق وحنا غادي نجاوبوه في الفيديو ان شاء الله. هذه pêche plat ولا كان اللي كيقول ليها فلسطينية، والمعروفة بالخوخ المبزط. هذا هو النواره ديالو تبارك الله 100%، هي مازال عاد كتطلق تبارك الله طلقه كاملة. وان شاء الله غادي نديرو لكم فيديو اللي فيه ال programme من ال A حتى ل Z.